2025، عرفتي شنو l'objectif اللي خاصو يكون عندك؟ خاص تكون عندك 5 ديال الدقائق في الصباح و5 ديال الدقائق بالليل. عرفتي في 2025 كاملة الا درتي 5 دقائق في الصباح، 5 دقائق في الليل، غتشوفي في الاخر ديال العام كيفاش غادي تولي. راه كنهملوا خمسة ديال دابا شي وحده تتقول لك مثلا شعرها تيطيح، la peau ديالها ناشفه. 5 ديال الدقائق، عطي لراسك 5 ديال الدقائق، تجلسي تكوني حاطه les produits ديالك، شوية لليديدات، شوية للرجيلات، شوية للزكيكه، شوية للبسيسه، شوية للشعير، شوية لهذا. 5 ديال الدقائق ندور على هذه السط سهله، ما هي ساعه، ما هي 5 ديال الدقائق. 5 ديال الدقائق ديالي انا كنتفكر بها راسي، كتطلع بها الطاقة الانثويه. وفاش كتطلعي الطاقة الانثوية ديالك، والله العظيم، والله العظيم اختي الا ما غتبقيش تعصبي بزاف وما غتبقايش تعطي اهمية بزاف ديال الحوايج كتعطيهم الطاقة ديالك. في الحياة كنعطيو لراسنا عاد كنعطيو لغيرنا، سمعتي؟ حنا كابرين مع امهات كيعطيو لغيرهم وما كيعطيوش لراسهم، ولا تشوف واحد pourcentage قليل. عطي لراسك عاد تعطي لغيرك، وغيرك كما كان. كيف كنقول لك كما كان، كما كان نعطي لراسي انا. عرفتي علاش؟ عرفتي والله وما كانت عندك علاقة قوية مع راسك وكتهلاي بزاف راسك، عرفتي نهار غادي طيحي، عرفتي غطيحي واحد الطيحه خايبه، حتى شي واحد ما غيعقل عليك. عرفتي علاش؟ حتى شي واحد ما غادي يحس بداكشي اللي انت كتحسي به. شي الاكتئاب ما نقدروش نوصفوه للناس، ما تقدريش تقولي للناس شنو هو، ما كاينش كلمات، ما كاينش حتى الطاقة باش تهضري، فهمتي؟ donc داك الاحساس بما انك كتوصلي وكتحسي انت بوحدك، اذا انا بوحدي لدي حق على نفسي اولا، واش فهمتي؟ باش نعاون راسي ما نرجعش لذاك الاحساس. ما كاينش شي واحد غيقدر يبقى يتقبل انك تبقاي تبكي عليه النهار كامل، ولا تعاودي ليه المشاكل ديالك النهار كامل، فهمتيني؟ ولا تغبني عليه النهار. كاين شي واحد اللي غيتحملك؟ ما كاينش، فهمتي؟ donc انا كنهضر لك على الوقت الخايب، ما كاينش اللي غيتحملك، واللي قال لك كنتحملك كينافقك، فهمتي؟ donc بما انه ما كاينش اللي غيتحملك في الوقت الخايب، انت بوحدك اللي غتلقاي راسك. ونوجد اختي راسي للوقت الخايب. والله وتكوني كتهلاي في راسك وتتبغي راسك بصح، داك الحب الاناني، غطيحي. ماشي كنقول لك ما غطيحيش، ولكن فاش غطيحي غتلقاي راسك فيك واحد الانسانة اخرى اللي غادي تنوضك من القلبه. غتلقاي فيك انت واحد الانسانة اخرى اللي غادي تجرك من الحفرة وغتقول لك لا، ما نبغيكش نشوفك طايحه، ما نبغيكش نشوفك خايبه. ولاني ديك الانسانة باش توقف معاك في الوقت ديال الحزه، 5 ديال الدقائق الصباح، 5 ديال الدقائق الليل، ماساج، هذا، بويسه، كريمات. نعطيك واحد الحاجة انا وصلت ليها دابا، هو اني ولات عندي واحد الشخصية ما بقيتش كندير شي حاجة ما عجبانيش بصح، ما بقيتش كندير شي حاجة باش ندير الخاطر لشي واحد، ولا نقول شي هضره باش ندير الخاطر لشي واحد. كندير حتى شي حاجة باش نعجب شي واحد. كندير داكشي اللي كيعجبني انا، وكندير داكشي اللي مخرجني انا، وكندير داكشي اللي جايني على كانتي انا في الوقت اللي باغا انا، سمعتي؟ وليت كنقول، ماشي غير تنقول لا، ما تنتسوقش تنجاوب. كان وصلت لواحد المرحلة ما تنجاوبش، واش كتعرفي؟ باش نبقى نفكر لا وكيفاش، ما باغاش نجاوب، ما عنديش l'énergie باش نجاوب، ما غاديش نجاوب، احترامي لذاتي. نهار غتوصلي لهاد المرحلة هادي، عرفتي العالم كامل يدور عليك وما غتسوقيش. حتى انا الهضرة ديالي غيفهموها غير الناس اللي soit كانوا داخلين في اكتئاب، soit كاينين في اكتئاب. عرفتي فاش كتوصلي لمرحلة الاكتئاب الحاد، الاخر level ديال الوحش، stage الوحش، تتحسي بواحد الاحساس خيب، كتحسي براسك ما كتسواي والو، تتحسي براسك ما عندك حتى شي قيمه، كتحسي براسك ما كاين حتى شي هدف انت عايشه على قبله، تتحسي براسك بحال شي تخربيقه، كتحسي براسك عالة على نفسك، فهمتي؟ هادشي راه ما عندوش علاقة بالدين وما عندوش زعما بعدتي على الصلاه، بعدتي، لا لا لا، هذا مرض، مرض les neurones ديال الدماغ ديالك شي ما تيبقاوش يتلاقاو، la positivité ما كتبقاش تلاقى ليك، كتولي غير la négativité، كتولي غير الافكار السلبيه. واش عرفتي شنو هو الاستنتاج اللي كتستنتجيه فاش كتكوني في اكتئاب؟ هو انك كتلقاي راسك حملتي راسك فوق طاقتك، والله لا يكلف نفسا الا وسعها. والاستنتاج اللي كتكوني كتاخديه هو انك كتعرفي انك انت انسانه ضعيفة غير مخلوقه. لتحمل اخطاء الاخرين. اللي دار شي خطا يتحملو، وكتلقاي راسك هازه هموم ماشي ديالك ومشاكل ماشي ديالك، وتجي تعاودي المشاكل ديالك كتلقاي داكشي كامل ماشي ديالك، مشاكل كنتي بعدا كاع ما عارفاهم، وكتعيشي بمشاكل الاخرين. وهنا كتولي تعلمي الانانيه، وكتوصلي لمرحلة ديال شوف شنو درت وشنو درت وشنو درت وحتى واحد ما حاس بيا. مزيان توصلي لهذا الاستنتاج، حتى واحد ما حاس بيك، ايوا حسي براسك، دخلي شي شوية سوق راسك، سوق راسك. نعرف راسي انا مالي، نديها شي شوية في عظامي، نتعلم نقول لا، نتعلم نكون شي شوية انانيه. ما مخرجانيش لا، ما عاجبنيش لا، نجي نتلاقى معاك باغا نتلاقى معاك، ما بغاش نتلاقى معاك لا. هنا كتولي عندك شخصيه، وهنا كتولي تعرفي راسك فوقاش باغا وفوقاش ما باغاش، ما باغاش ما باغاش، باغا باغا، اللي ما عجبو حال يدبر راسو.